इनके बाद तिलावत कलामुल्लाह के लिए दावत दे रहा हूँ क़ारी आला हकीमपुरी को कि वो आए और तिलावत कलामुल्लाह से सामईन को मुस्तफ़ीज़ फरमाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير صدق الله العظيم.